عدنا والعود احمد. الباناميرا هذه صلي عليه تربح، اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. الغول حبيبي، الغول يتكلم. القوة خاوتي، الضو كيفاه داير، وال design حبيبي، والروده يا هي قلبية. ايه hybride الاخضر هكا. شوف تحية الاخضر وحبابنا وناسنا كاع اللي يتبعونا، الله يبارك. المهم راح نشوفوا السومه تاعها، السومه تاعها، السومه ماناش قادرين نشوفوا من اللور parce que خاوتي كاين الحيط. شوف منا، الله يبارك. بورش باناميرا 4 E hybride sport édition 10، 31000 كيلومتر، 462 PS، 2020. ما تدخلش الجزائر هذه حبيبي. 106000، 106000. حب يقول خويا العزيز زوج ملاير و120 مليون، 106 ملايين تونسية و 48 مليون، 106 ملايين مغربية و 318 مليون تونسية. صلوا عليه. نجو لهذه الطوموبيل اللي قدامها، اللهم صل وسلم عليك يا رسول. يضرب الله دعم خوك جدك ما تقعدش تتفرج.